مشاهير ارتبطوا عاطفياً ولم يتزوجوا. أحدهم أنهى خطبته 4 مرات. محمد فؤاد وصابرين ارتبطا في بداية التسعينيات في فترة تألقهما فنياً، لكن سرعان ما تم إعلان خبر انفصالهما دون إبداء أسباب من الطرفين. عمرو يوسف ومي نور الشريف. نشأت قصة حب بين عمرو يوسف ومي ابنة الفنان نور الشريف بعد مشاركتهما معاً في مسلسل الدالي. تم إعلان خطبتهما، لكن قبل اقتراب موعد الزفاف أعلنا انفصالهما عام 2010 في هدوء تام. محمد الشقنقيري ومنى زكي في عام 1993 أعلن النجمان الصاعدان آنذاك منى زكي ومحمد الشقنقيري خبر خطبتهما قبل أن يعلنا فسخها دون إبداء أي أسباب. وتزوجت منى زكي بعد ذلك من أحمد حلمي ليصبح أحد أشهر الثنائيات الفنية الزوجية في الوطن العربي. أحمد سعد وريم البارودي تم إعلان خطبتهما وفسخها 3 مرات ليثيرا حالة من الجدل في الوسط الفني، قبل أن يعلنا خطبتهما من جديد للمرة الرابعة قبل فسخها للمرة الأخيرة عام 2016. لكن ريم صرحت بأن الزواج تم لمدة أسبوع واحد، بينما لم يعلق أحمد سعد على حقيقة الأمر. حلا شيحة وهاني عادل. نشأت قصة حب بين حلا شيحة والمطرب هاني عادل، ثم أعلنا خطبتهما ولكنهما انفصلا سريعاً نظراً لارتداء حلا شيحة الحجاب والتزامها دينياً واعتزالها الفن، وهو ما أثر على علاقتهما ليقوما بفسخ خطوبتهما. خالد يوسف ومنة شلبي أعلنا خطبتهما عام 2007 بعد اشتراك منة شلبي في فيلم ويجا من إخراج خالد يوسف، لكن تم فسخ الخطبة بعد 3 أشهر فقط دون ذكر الأسباب. تامر عبد المنعم وزينة تمت خطبتهما بشكل سري، وتم فسخها كذلك بعيداً عن أنظار الإعلام، ولم تعلن التفاصيل إلا بعد أزمة زينة الشهيرة مع أحمد عز ليخرج تامر مسانداً لها.